اهلا البنات، لاباس عليكم؟ بخير هانيين. نتمنى نلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال يا ربي، وتكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد اللي هو عباره عن كلاص منزلي سريع التحضير بمكونات بسيطه جدا وفي متناول الجميع. كيف ديما ما تنساوش لاول مره يزور القناه ديالي ما ينساش الضغط على زر الاشتراك ليصلكم دائما كل ما هو جديد، ولي لايك ولي كومونتير زوينين بحالكم اللي كيزيدوا يموتيفيوني باش نحط حاجه جديده. وديما على قناتكم فلوق لميا ايثا مامون، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم والزملاء ديالكم اللي تعمل فائده للجميع. ودابا بلا ما نزيد نديطايي نخليكم مع الفيديو ان شاء الله. غادي نبداو اول حاجه بالكريمه ديالنا. كيف ما كتشوفوا المول خصو يكون بارد بدرجه ديال البروده ديال الفريغو. وبالنسبه كيف ما كتشوفوا معايا الحليب خصو يكون جامد. الا كنا غادي نستعملوا الكريمه شونتيي، الكريمه سائله ما كنحتاجوش فيها الحليب، مي الكريمه شونتيي ضروري ما تستعملوا الحليب. بعد غادي نخلطوه معاه من بعد ما غادي نطربوه. قطعت هنا شوكولات كالا غادي نخلطوه معاه، اضافه شويه ديال الكاوكاو مهرمش نخلطوه معاه حتى هو كيجي فلوغو بون مزيان. هنا خديت واحد فلون ديال بنكهه الفانيلا، هانتوما كيف ما راكم كتشوفوا معايا. هنا السكر كيبقى اختياري، بغيتي يعني يكون ناقص السكر كديري يعني مينيموم 2 معالق حتى 3. انا داكشي اللي غادي ندير يعني، وانا غادي ندوق يعني السكر وغنشوف يعني واش غادي نزيد. المهم غادي نقول لكم انا في لافان شحال درت ديال السكر. غادي نزيد ليه 2 ديال لي دانيت باش نعطيه ديك النسمه ديال دانيت ديال كراميل كومسا. وتزيين قلت غادي ندير في لا بريزونطاسيون، قلت خديت هنا الشوكولا، خديت هاد الحبيبات هادو كولوري، هما لو روج لو فير لو جون كلشي خديت باش يعني يكون داكشي بلو ديكوري. هنا خديت واحد طونيك تاع كيروسي باش نزوق بيه. ونتمنى الكلاص ديالي عجبكم. صافي دابا اول حاجه غادي ندير هي غادي ناخذ الكريمه ديالي وغادي نطلعها مع شويه ديال السكر. من بعد ما غادي تبان لي بلي راه قربت تطلع، عاد غادي نضيف دانيت ديالي ديال كراميل. دابا نجيب لي بيدات باش نضربو. ودابا انا جبت هادو غادي نركبو دابا في الطراب الكهربائي ديالي وغادي نضربو معاكم. بقاو معايا والكلاص راه ناجح 100% لاني ماشي لا بروميير فوا اللي كنجربو. ودابا دوزو معايا باش نطربو. ودابا ها نتوما كيف ما كتشوفوا غادي نضربو. دابا من بعد ما طربت شويه غادي نضيف البروميي كويير يعني اول معلقه غادي نضيفها، وغادي ندير الطراب ديالي يدور حتى هو دوزيام فوا بحال ما هكا كيف ما غادي تشوفوا معايا. ودابا هي كيف ما كتشوفوا معايا البنات غادي نزيد ثاني معلقه. وكيف ما قلت لكم انا في الديبا غادي ندير 3 ديال المعالق، ولكن غنديرهم تدريجيا ومن بعد غادي نشوف راسي واش غادي نزيد السكر ولا لا. ودابا غادي نضيف ثالث معلقه كومسا بهاد الطريقه هذه صافي. وغادي نعاود نطرب بحال هكا. ودابا هانتوما هنا كيف ما كتشوفوا هما دوك الفقاعات اللي تيكونوا هانتوما يعني راه كيدل بلي راه قرب يطلع بحال هكا. وغادي نكمل على الكيفيه نبقى نطرب فيه بحال هكا حتى يطلع ليا. ودابا هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هو طلع لينا الكريمه. غادي نضيفوا ليها هاد الساشي ديال فلون ديال فانيلا. غادي نعاود دابا من بعد ما ضفت طالون كراميل
غادي نعاود نطرب معاه باش يتخلطوا، ومن بعد نوريكم شنو غادي نعمل عاوتاني. ودابا هانتوما كيف ما كتشوفوا ها الكريمه ديالي، ها هي شوفوا كيفاش ولات، ها هي عقدت ليا كيف الشكل اللي كنت بغيت. دابا غادي نضيف ليها الشكلاط اللي قطعت رافي وكاوكاو اللي مهرمشتو بهاد الكيفيه هذه، وغادي نبدا نخلط بحال هكا على هاد الشكل هذا من التحت للفوق، فهمتوا؟ وبالنسبه للحليب كيف ما قلت لكم، الا كنتو خدمتو بالكريمه شونتيي ماشي بكريمه سائله كديروا الحليب صافي، وكنخلطوا على هاد الطريقه، وكنبقاو غاديين بهاد لا تكنيك هادي كوم سا. هانتوما كيبان ليكم ها كنخلط الجميع، عرفتوا راه تيجي بنين وهائل، سيرتو منين كيجمد كيجي واعر بزاف. وبالنسبه للمول ديالنا كنديروا له، المهم غادي نوريكم الشكل ديالو كيفاش غادي نعمل له هانتوما. والمده من بعد ما غادي نصبوا في المول وداكشي ديالو، غادي نخليه لمده ديال 4 ساعات عفوا. وبالنسبه اللي بغاه يكون ناجح مع اكثر وجامد يخليه ليله كامله كيف ما غادي نعمل له انا. طبخي نرجع معكم ان شاء الله. دابا شوفوا معايا، دابا غادي نجيب المول ديالي وغنوريكم كيفاش غادي نعمل ليه. هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي نصب هذا الخليط ديالي هنايا بهذه الكيفيه هذه، هنا صبيه من هنا بحال هكا، صافي. وكنبدا نهبطو على هذا الشكل بحال هاد الكيفيه هذه كومسا بحال هكا. وصافي. ودابا غادي نبقاو غاديين بهاد الكيفيه بهاد السباتشو تنبقاو ندهنو هادشي كامل. ودابا هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هو الشكل، ها هو قديتو صافي. وصايبت هادو في هاد السيليكون هذا، هانتوما كيف ما راكم كتشوفوا معايا. من غادي يجمد حتى هو غادي نزوق به كيجي اكستراوردينير صافي. ودابا غادي نعاود نغلف هاد المول ديالي بالسلوفان، من غادي نديرو في الكونجيلاتور باش ما يتخلطش معاه ديك الريحه ولا، فهمتوا؟ كومسا غادي نعملو كومسا بحال هاد الشكل هذا، وغادي نخليه. ومن بعد ما غادي يجمد ليا غادي نرجع معكم ونوريكم الشكل النهائي وكيفاش غادي نبريزونطيه بحال هكاك. وان شاء الله نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك زوينين ديالكم ولي كومونتير زوينين حتى هما ايضا اللي كيزيدوا يموتيفيوني. واللي اول مره كيزور القناه ديالي ما ينساش الضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل ما هو جديد بقناتي. ودابا غادي نخليه ليله كامله الفريغو على الاقل 3 سوايع ولا 5 نتوما واللي بغيتو، ونرجع معكم. ودابا البنات ها هو من بعد ما تكونجلا، ها هو كيف ما كتشوفوا. هانتوما راه هانتوما كيف خليتو حتى جمد ليا. وهنايا ها هما حيت هذوك من ليبول ديالي حتى هما باش نزيد نزوق بهم حتى هما، والشكل النهائي راه غادي نوريه لكم. ودابا غادي نحيدوها من المول بحال ما هذا الشكل كيف ما راكم كتشوفوا معايا بهاد الطريقه هذه. كنبقاو غاديين بهاد الطريقه كنهبطوا كومسا. هانتوما كيف ما كتشوفوا الصوص كراميل حضرتها تحضير منزلي، الا بغيتوها كتبوا لي في الكومونتير ونجربوا معكم علاش لا. ودابا نبدا نزوق في الكلاص ديالي. ودابا الكراميل اللي صايبت غادي نديرو في هاد القريعه وغادي نزين به كيف ما راكم كتشوفوا معايا. ودابا غادي نبدا بالتزويق ديالي كومسا بهاد الطريقه هذه كيف ما راكم كتشوفوا. ودابا كيف ما كتشوفوا انا دابا كنزينها بهاد الشوكولاط الملون. كيف ما راكم عارفين راه بزاف ديال الناس ما كيتيقوش في ليكلاص ديال الزنقه وكيمرض ليهم ولادهم، اللهم يصايبوه منزلي راه كيتصايب في اسرع وقت وبطريقه سهله ما شاء الله. ونتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم.
ودابا غادي نضيف البسكويت ديالي بهذه الطريقه، ومن بعد ما غادي نكمل غنرجع معكم. ودابا ها هو الكلاص، ها هو جا كما كتشوفوا جا زوين بزاف ورائع، كيستحق فريمون التجريب. وديما على قناتكم فلوق لمياء إنسا مامون اولا عالم لمياء وامها، واللي يكمل الفيديو حتى الاخر اكيد غادي يكون استافد لانه جا زوين بزاف. وانا غادي نقطعو دابا قدامكم وتشوفوه من الداخل حتى هو ديجا كومسا كنديرو تقطيعه. ودابا ها هو الشكل النهائي كيفاش كيجي. انا اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم، وديما على قناتكم فلوق لمياء إنسا مامون. ما تبخلوش عليا بلي لايك ولي كومونتير ديالكم زوينين، واللي اول مره يشوف القناه ديالي ما ينساش الضغط على زر الاشتراك. ونخليكم دابا في امان الله، وهذا الشيء كامل فضلا منكم وليس امرا. وبيزو ليكم كاملين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.